السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وتكونوا البنات في صحه جيده. سمحوا لي البنات، غبرت عليكم واحد شويه في هذه الايام. صراحه كنت باغا نصور معكم الاجواء ديال العيد وداكشي، ولكن ما كتبش اللي كنت مريضه شويه. سمحوا لي البنات بزاف، والله الا غبرت عليكم. وشكرا للبنات كاملين اللي كيسولوا فيا، الصراحه الله شكرا لكم بزاف. المهم دابا البنات جبت لكم واحد الوصفه اللي بغات تطول شعرها، واحد الوصفه البنات اللي رائعه وواحد المكونات اللي بساطين. المهم البنات هاد الوصفه اللي كنحتاجو فيها البنات الازير، وكنحتاجو فيها الزعتر، وكنحتاجو البنات القرنفل. هاد الوصفه البنات اللي الصراحه الله غنيه عن التعريف، واحد الوصفه البنات اللي غزاله ورائعه. كما عارفين الازير فيه يعني كينشط لنا الدوره الدمويه في الراس ديالنا، صراحه اللي غزال وكيغذي لنا الفروه ديال الراس. الزعتر كذلك، القرنفل. الصراحه اللي هاد المكونات كلهم فيهم واحد الفوائد اللي غزاله بزاف. وهاد الوصفه البنات اللي الصراحه سهله وبسيطه. هاد الوصفه البنات كما قلت لكم هانتوما كنحتاج هنا واحد شويه ديال القرنفل. ديروا على حسب الكميه اللي غادي تستعملوا، واحد الاسبوع ولا هكا شي 10 ايام ديروا واحد الكميه. والازير تا هو ديروا منه واحد شويه. الصراحه اللي وصفه اللي غزاله، يلا نجربوها البنات انتما معايا. المهم البنات هنا جبت واحد الزلافه، ها هي اللي غادي نوجد فيها الوصفه ديالي. غادي ندير البنات انا كما قلت لكم على حسب الكميه، انا ندير شي 3 المعالق ديال الازير. ديروا نتوما القياس اللي بغيتو. جيبوا البنات الازير ونقيوه من داك الحجرات اللي كيكون فيه. وغادي ندير البنات 2 معالق ديال الزعتر، وغادي ندير البنات القرنفل. قرنفل على حسب شو عينكم ميزانكم. صافي البنات، وهاد المكونات هادو غادي نضيفوا عليهم الماء سخون، غادي نضيفوا عليهم الماء غليان، وغادي نخليوهم يطلقوا واحد 6 ديال السوايع، وعاد يمكننا نستعملوهم. دابا البنات هنا عندي كاس ديال الماء غليان اللي غادي نضيفوا على هذا الشيء هذا. غادي نضيفوا البنات داك الكاس الماء وغادي نخليوها تطلق مزيان حتى يطلق لنا. خليوه واحد 6 ساعات كما قلت لكم، خليه حتى يطلق. وعاد البنات هاد ديك الساعه نضيفوه على الفروه ديال الراس ديالنا. دابا البنات انا غادي نحيدو على الجنب، يبقى ليا 6 ديال الساعات على ما يطلق ليا، وندوز نطبق لكم على الشعر ديال البنتي نوريكم كيفاش ديروا تستعملوه. هانتوما البنات كتشدوا الفروه ديال الراس ديالكم، وكتبقاو البنات كترشوه في الفروه ديال الراس. كتشدوا البنات الصبيعات ديالكم هكا، كتحشيوه ما بين الزغبه والزغبه، وكترشوا البنات هكا في الفروه ديال الراس. عاوز كذلك الميشه الثانيه كتمشيو هكا ميشه باش البنات الشعر ديالكم كله يطلع. صافي البنات انا غادي نفزك لها شعرها كله، غادي نمشي لها معاه كله هكا ميشه. انا طبقته على الشعير ديال بنتي، هانتوما كما كتشوفوا كتفزقوا به مزيان الفروه ديال الراس ديالكم. ها هي حتى بنت الجاره حتى هي درتو لها، قالت لك شافت بنتي كنصوب لها، قالت لك حتى هي خالتي الدريسيه ديالي. المهم كلكم تستعملوها البنات ليكم ولوليداتكم. صراحه اللي مزيون بزاف البنات، وكيطول الشعر بواحد الطريقه اللي غزاله بزاف. المهم البنات هي هذه الوصفه ديالي ديال اليوم. صراحه الله اللي واحد الوصفه اللي غزاله بزاف، وكنتمنىكم البنات تجربوها. صراحه انا درتها للبنيتات الجارات كاملين، وصراحه اللي كتعطي واحد المفعول اللي غزال بزاف. وكنتمنىكم تجربوها، وما تنساوش البنات دعموني كما العاده في القناه ديالي،
وما تنساوش لي لايك ديالكم زوينين، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. وشكرا لكم بزاف، الى وصفه قادمه ان شاء الله.